الحمد لله يا جماعة، ربنا رزقني بالسمكة دي دلوقتي. امسك كده يا الحمد عبد لله. الله، تعالى امسك كده يا عبد من هنا. الله. بحر هنا يا جماعة عند فندق النوفوتيل. ما شاء الله تبارك الله. اللي عايز يشوف يا جماعة حجمها قد ايه، شوفوا يا جماعة. ايدي عليها قد ايه، ده ايدي يعني كف ايدي هنا. شوفوا ما شاء الله تبارك الله الحجم قد ايه. وطالع معاها كمان واحدة صغيرة ابو نقطة. الحمد لله.